الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسله ربه رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحبة الكرام، لنا موعد آخر مع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. وقد بينا في اللقاء السابق يسر الإسلام وشرحنا الجملة الأولى والثانية، واليوم موعدنا مع المنهج الذي وضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم للعبادة، فبدأه بقوله: فسددوا. بعد الجملة الأولى وبعد الجملة الثانية التي بين فيها خطورة التشدد في أمور العبادة، بدأ يبين لنا النبي صلى الله عليه وسلم المنهج الصحيح، فبدأه بقوله: فسددوا. ومعنى قوله صلى الله عليه وسلم فسددوا أي الزموا السداد، وهو الصواب وهو التوسط والاعتدال والقصد بلا إفراط ولا تفريط، هذا هو السداد. وهذا هو المنهج الذي أخبر القرآن عنه ووصف أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم به، فقال سبحانه وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. وقال سبحانه وتعالى أيضا: ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقال سبحانه: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. هكذا بين القرآن الكريم هذا المنهج، وهو منهج التوسط والسداد. جاءت هذه الجملة بعد الجملتين السابقتين حتى تنفي أن يكون هناك طرف آخر من إذا كان الطرف الأول والنبي صلى الله عليه وسلم نبه على البعد عنه وهو الإفراط في العبادة، فقد يظن بعض الناس أن المطلوب هو التفريط، ولذلك جاء النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمة ليبين لنا أنه ليس المطلوب هو التفريط، وإنما المطلوب هو السداد والتوسط. بعد هذه الكلمة جاء النبي صلى الله عليه وسلم بكلمة أخرى تفيد يسر الإسلام، وهي قوله صلى الله عليه وسلم: وقاربوا. فإن الإنسان قد يجد صعوبة في الوصول إلى التوسط على جهة التحديد، فنفى النبي صلى الله عليه وسلم هذه الصعوبة وقال: إن لم تستطيعوا أن تصلوا إلى السداد وإلى الصواب على جهة التحديد فعليكم أن تقربوا منه أو أن تقتربوا من المنهج الوسط، وسيكون هذا الأمر أمرا ميسرا على الإنسان. ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم بكلمة ثالثة في بيان هذا المنهج، وهي أن الإنسان حينما يقترب من الصواب ولا يصل إليه ولكن يقاربه، قد يشعر في نفسه أنه لن يحصل على ثواب عمله كاملا، فبشره النبي صلى الله عليه وسلم بشارة من الله سبحانه وتعالى في قوله: وأبشروا، أي إن ثواب هذا العمل الذي قاربت فيه من الصواب لن يكون ناقصا، وإنما سيكون الثواب كاملا. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه حينما سأله عن الصوم، فقال له: صم 3 أيام من الشهر والحسنة ب10 أمثالها فذلك كصيام الدهر. فهذه بشارة من الله سبحانه وتعالى على لسان نبيه أن من يلتزم ويحاول أن يقترب من المنهج الوسط ويقاربه فإن الله يبشره بأن يكون أجره على هذا العمل كامل وغير ناقص. ثم يختم النبي صلى الله عليه وسلم حديثه الذي هو من جوامع الكلم بوصية منه صلى الله عليه وسلم تتمثل في بيان أوقات النشاط عند الإنسان، وهذا علم من العلوم الطبيعية التي أصبح الإنسان يبحث عنها الآن ويكتشفها، وهو علم الطاقة الكونية. فإن أوقات النشاط عند الإنسان هي نفسها أوقات النشاط عند الحيوان، وهي أوقات النشاط أيضا عند النبات، فعلى الإنسان أن يستغل هذه الأوقات، وقد حددها النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: واستعينوا بالغدوة والروحة
وشيء من الدلجة. الغدوة هي السير أول النهار، والروحة السير آخر النهار، وشيء من الدلجة أي بعض أوقات النشاط في الليل. هكذا أوصانا النبي صلى الله عليه وسلم وبعث إلينا بهذه الهدية لكي نستعين بها على العبادة، وتكون العبادة بالنسبة إلينا سهلة وميسورة، وهي نفس الأوقات التي حددها القرآن في قوله سبحانه وتعالى: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا منهم، وأن ييسر علينا أمر العبادة والطريق الموصل إلى رضا الله سبحانه وتعالى، وأن يجعلنا على منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدنيا، وأن يجعلنا من الذين ينالون شفاعته في الآخرة. نسأل الله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.